جواب سيدي. انت بتعرفه للنمس؟ لا والله ما بعرفه، بس اللي اذا زعجك بجيب لك اياه لهون، اذا هو نمس انا وحش بنقضي عليه الاضاءات. لك بني ادم جاوب على قد السؤال، النمس بتعرفه ولا ما بتعرفه؟ لا والله ما بعرفه. تنضرب بتروح بتدور عليه لحتى تشوفه، الا بده اياك سيدي ابو جودات. ماشي امرك سيدي. ايش اسمه؟ النمس يا حيوان. سيدي. تمام سيدي. كيفك ابو جودات؟ اهلا سيدي. حي لك احترام سيدي. الرقيب الجديد مزيان فتوح سيدي. انا مزيان فتوح من حلب. مزيان فتوح من حلب انا. روح سوي شيء، روح سوي شيء عمرك، روح. شرف سيدي، شرف تفضل. اقعد ابو جودات. خليني شرف. اقعد. على راسي، على راسي. من بعدكم، من بعدكم. المهندس زهدي كيف تعرفت عليه؟ والله سيدي عدم المؤاخذة منك أنا ما بعرفه. أنا بالصدفة كنت موجود بالشارع، والإنسان مقدر محترم إجا وقف معي قال لي مرحبا، قلت له أهلين. قال لي مو حضرتك أبو جودة؟ قلت له نعم. قال لي أنا زيدي أفندي، وأعطاني ورقة مكتوب فيها اسمه ورقمه بس. طيب شو في أخبار أبو جودات؟ حاول شو سيدي أخبار شو؟ يعني شو في أخبار هيك هيك أبو عصام؟ أبو عصام والله يا سيدي صارت هذيك اليوم نهفة بتضحك. علق بخناقة هو وصهره هذا سبعه خدام الجامع، بهدلوا بعضهم بهدلة بالحارة. ايه شو صار؟ والله يا سيدي شو صار ما بعرف، بس حسب ما سمعت انه هذا صهره سمعه خدام الجامع وطالع له بنته بالقرعة قدام كل اهل الحارة، ولع الدوكة بدها حلم الله. لكن هيك أبو جودات احكي، في شيء ما بعرفه. شو هذا أبو جودات؟ وين بدي الاقي بيت النمس هذا؟ تعال هون، تعال، تعال هون. وليش هيك عم تحكي معي؟ أنا الرئيس مزيان فتوح من حلب. أنعم وأكرم والله، شو طلعك بالليل؟ ما في شيء والله، بعت أبو جودة أنا مشان ندور على بيت النمس، بس فيك تدلني عليه يعني. يعني شو بدك؟ بيت النمس. بتروح من هون بتلف اللفة، تاني بيت على ايدك اليسار، لك شو بك طلع علي وين عم دلك؟ ايه من هون بتلف اللفة، تاني بيت على ايدك اليسار. يلا روح ولي. عليك انا بدي فتوح، انا بعاشق برجلي انا، بس انا ما بدي. اهلين عمي مزيان، هلا والله وحيا الله واي والله. هلا مزيان. انت النمس؟ شو فتني هي انا؟ يخرب بيت انا النمس، حدا بهالايام بينسى النمس، شباب. اقعد تفضل تفضل. هذا شو شوي تنكي. ايه ايه لك شو صار شباب؟ مين هاد؟ لك شباب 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 شو زتت لك الدني الازرق هي قطقوطه. شو صار لك لك نمس؟ والله لعبتني. قوم قوم عملنا لقمة عشاء كذا، عندنا ضيف وبحريق. اهلين بالنمس وضيوفه والله. اهلين اهلين. الله يرضى عليك. المشاوي الكباب، الكباب اللي مجهزينه لبيا. ايه مشاوي شاوي. ايه يلا حري. ليه؟ قلت لك ايه؟ اليوم بيجي ابو جودة بعت وراك. ايوه وشو بده؟ ما بعرف. تذكرت ليش اليوم ما عزمتك على المشاوي والكباب؟ اليوم كنت رايح اعزمك، كنت رايح اعزمك لك انت خص نص، بس شفتك مشغول مع ابو جودات وهيك واحد افندي اكابر شرواك بالخير لابس خواجه و منو هذا؟ زيد عبد الكريم. يا عيني عليك، زيد عبد الكريم هذا هو. شفتك اليوم معه انت وابو جودات كنتوا مشغولين بالع. منو هذا زيد عبد الكريم؟ مهندس هيك سمعت. وين العشاء؟ يلا تكي، يلا يا تنكي استعجلنا بالعشاء والمشاوي الله يرضى عليك. تكي بيكون هون تنكي. ما بدي اطول على ابو جودة، هلا بيستعولني. اوعك ترد عليه هذا ابو جودات، اوعك، بالعكس هيك زقر فيه. هذا ابو جودات انا اللي بعرفه ومربيه على ايدي هدول، الله وكيلك ابو جودات مقنجع مقنجع وشايف حاله مثل البشار، فارش حاله هيك على الفاضي. وهيك بس انا يواش يواش بدي مرقه. والله حبيتك يا نمس، انا امي بتدعي لك ليل نهار، ابي والله العظيم قبل ما يشوفك حبك حبك هيك سبحان الله. الله يسلمك، الله يخلي لك يا يا رب. علي الحلال يا مجد انك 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 واحد ابن حلال، ما حرام ما حرام انت ما تكون رئيس المخفر محلات او جودة. الله يرضى عليك. ايه مجال صحيح والله. والله قل لي انت بوطات المخفر وين بالعادة بتحطوه؟ في دفتر عند ابو جودت بالمكتب، حاطه بالدرج. ايوه قلت لي مكتب ابو جودة. وابو جودة امتى بيطلع من المكتب بيروح على البيت؟ ابو جودة بصبح بمسي بالمخفر. ايوه فهمت عليك. تفضلوا. الله يسلمك. بسم الله ما شاء الله. لك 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 شو هذا يا زلمة؟ وين المساوي؟ وين الكباب؟ على الطريق، على الطريق نمس. لك ليش على الطريق؟ وين راح تجيبهم؟ بالميدان هلا بيصلوها. لا اله الا الله، انا كم مرة قلت لك يا اخي ما عاد تبعد على الميدان. ايه هو هيك بده، قال لي رايح على الميدان وجاي. لك هلا بيتاخر مزين على ابو جودات، حلوة ياكل بهدله من ابو جودات بس مشان اكلة مساوي. خلص يا نمس، خلص خلص حبيبي، خلص خلص. هلا بتروح تشوف ابو جودات، بترجع بكروس الكباب، خلص امشي. يا خلص سمي بالله، سمي بالله، سمي بالله. امشي. ما كلك لا ابو جودات. لا لا ابو جودات بده اياه. على حب الله. بدي اروح. غلط كل مالي كل لا لا هاي بس هاي بس هاي. ايه على قطة. طيب السلام عليكم. مع السلامة، سلمونا على ابو جودات. اي والله جوعان هالمشاوي. الله عليك يا نمس. يعني البنت آدمية؟ ايه آدمية، امي شافتها بالتركية وجابتها لعنا على البيت. قمت انا تذكرت انه انت قايل لي انه بدك بنت تخدم عندك هون، فجبتها واجيت. غسان، لا تكون البنت عاملة شي وهربانة، ماني مطمن انا. الله يسامحك يا استاذ، هاي البنت وشها وش انه تعمل شي، بنت درويشة وعلى باب الله، الله يكون بعونها. طمن بالك وريح حالك، المخلوقة درويشة ومثل ما قلت لك عايشة بالتركية، واحد بتحنن عليها بلقمة أكل، واحد بتحنن عليها بباعة. ماشي، اتكل على الله، أنت رح جربها كم يوم. أنا نازل على البلدية لأنه طالبين منا نعمل إحصاء. يلا بالإذن. مع السلامة. انتبهي على الأستاذ. حاضر. شو اسمك أنت؟ عايشة. أنت دارسة يا عايشة؟ لا بس يعني أنا بقدر فك الخط وأقرأ وأكتب شوي. طيب رح جربك أسبوع زمان وبعدين بنتفق على المعاش. أهم شيء عندي النظافة. حاضر. عم تفهمي؟ حاضر. يلا روحي على المطبخ. شكرا يا أبي. يعني ما راح تدفع لحتى تشوف الضبط؟ بتخليني اشوف الضبط، خليك تشوف ال 50 ورقة. لك العم ضربك، بدي اروح على الامن العام، بدي احكي مع جماعة المحفوظات، ناولهم قرشين، جيب الضبط، قريك يا ورجع لهم اياه. روح وين ما بدك، ادفع لمين ما بدك، شعبين ماني ماسكك انا، الله معك، الله يسر لك، بس من اخره ما بدفع لك لتجيب لي اياه اقرا، فهمت؟ سو عمل سباق، طيشت مع السحبت. ولا يخرب بيتك، دعوني سلفة 10 ورقة بالاول. ولا ورقة، بتجيب الضبط بتاخذ 50 ورقة ساندي، وورقة بتنطح ورقة. ليش بدك تقرا الضبط؟ بدي اعرف مين اللي قتل اخي الواوي. قلت له لا، بدي اعرف مين فيهم اللي قتله، بدي اعرف كل شيء بالتفصيل، لانه هالحكي اللي عم ينحكى ما عم يفوت ببالي. ماشي، يومين زمان يكون الضبط بين ايديك. مصاريك جاهزين؟ اوف، انا اللي مصاري جاهزة. ماشي، جسروا. ابو جودات، اوعك اوعك تنسى الضبط. قلت لك تيسر، خلصنا. سلام. وين صار الكباب؟ فوت فوت ابو جودات، عاوزك بده اياك، معصب كثير عم يكسر. ايش بدك ابو جودات؟ انا مش بدك ياني، في شيء؟ ابو جودات يا واطي، قول سيدي يا حيوان. لك عم تحكي معي ابو جودات؟ هيك انا فوق ماني محترمك هيك وبحبك وبحسك مثل ابي، عم تصير رسميات هيك لاني بحسك هيك مثل ابي، انا بحال عني انا، انت الوحيد اللي الي هون يعني. انا مثل ابوك لك حيوان؟ يلا على ابوك واطي، لا لا. لك بنتي منين بدي اجيب لك بنات؟ ولد عمي والله في شغل كثير. لك بعرف، بس منين؟ بتساعديني انت؟ مساعدك ان شاء الله. نزلتي على السوق اليوم؟ ايه والله وجبت شغل كثير. لك يا بنتي خفي عن حالك، بكره بتعلقي مع معتز، ما بتعرفي عقلاته انت؟ بلا بعرف، بس انت رح توقفي جنبي ما هيك؟ لك بوقف جنبك لك بنتي، لكن ما بوقف جنبك. الله يخلي لي اياكي. الله يرضى عليك ولا تحكي همي. وبعد ما سخنته من رقبته. السلام عليكم. السلام عليكم. بعد ما سخنته من رقبته ركض وراي بده يشحتني. يشحتك لإلك؟ ايه بس هو لحالي فساتك. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلين. لا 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 شو لا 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 ليش عم تفوت مروش مناخيرك يا ابو حكام؟ شو بدك يعني اترك شغلي واجي لعندك بوسة؟ لا بتعرف لك نمس ابو الحكم ماله على بعضه بنوب بنوب. كأني والله اذا مالي على بعضي على بعض مين بدي يكون؟ مو شايفني عم بشتغل؟ ايه اشتغل، مين ماسكك؟ شو ماسكينك لحنا ولا رابط ايدك من رقبتك؟ والله ما صفي الا غير جبلكم ارجيله ولا كل واحد كاسة شاي. بدك ارجيله؟ لا انا ولا انا صدري والله. امشي امشي صاحبنا ابو بدر، هدي عملنا فيها معلم وعلى اساس زعلان، ما بيعرف انه اللي بيزعل بيرضى لحاله واللي بيروح بيجي 10 بداله. يلا يلا درملوا درملوا يلا يلا. ما بدك فكه، ما بدك فكه من رقبته؟ لا بخاف يفلت علينا. لك روح انت وياه. اهلي عبدو، فوت فوت شرف. نهارك مبارك والصلاة على النبي. ما بدي اعطلك بس كنت مارق من هون قلت هيك بطمن عليك، امورك احوالك. لك والله على راسي يا عبدو، شرف. على راسي زمزم ان شاء الله. ايه سيدي؟ في اثنين افندي واقفين هون مدري شو بيعيدوا. ايوه وين مدري؟ يعطيكم العافية يا افندية. اخو صالح، خير شو في؟ شو عم تعملوا؟